الله ما شاء الله les modèles، بسم الله ما شاء الله. السلام عليكم، bonsoir، أزول. بسم الله، توكلنا عليك يا الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعوذ بكلمات الله التامة ومن كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. بسم الله ما شاء الله. اليوم زبائننا الكرام، les clients تاعنا، الزبائن اللي يبغوا بوتيك ابراهيم، les fans تاع la page تاعنا، تحياتنا لكم خالصه. نشكر جميع الزبائن اللي جاو داو la robe تاع 100,000 وجاو داو البيجاما تاع 45,000 وجاو داو البوركيني اللي درنا له قل من 260 وقال لا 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 لا. بسم الله ما شاء الله. ال prix ما غاديش قديتش نقول لكم في البوركيني، احتراما لمول السلعة واحتراما للتجار صحابي اللي نعرفهم شخصيا. صحيح حبابي، طلعونا live، اللي دخل دروك ي partager. Bon، عندنا deux magasins في وهران، واحد في قنبيطه عند ال marché و le deuxième في l'avenue تشوبو. صحيح حبابنا، اليوم غادي نمتعوكم ب les burkinis، متعه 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 تاع les modèles. اليوم تاع بوركيني متعه ف la marque جيزل الغنية عن التعريف، فيها ال bonnet تاعها سينما، la qualité top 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 بزاف ال qualité. وكاين هذا demi-manche صحاب 14 15 12، وكاين هذا في ال moins cher تاني صحاب 14 12 16، parce que ما يلبش grande taille بزاف. صحيح حبابي، وكل واحد والسومه تاعه. partagez live قد ما تنجموا، parce que اليوم غادي تتمتعوا بالبوركيني. الاوتس شهر البحر والاستجمام والراحه. انا تا خويا تاع الغطيس. طلعونا live حبابنا، تحياتنا خالصه. دوك نعطيكم كاع les prix حبابي، وكل واحد والثمن تاعه، كل واحد و le prix تاعه، كل واحد وال qualité تاعه. صحيح حبابي، اليوم غادي نمتعوكم ب les burkinis. اللي راه في يدها كاس تاع قهوه، واللي راهي في يدها مرميطه باه دير العشاء، واللي راهي تتعشى غير دير pause، parce que اليوم غادي تتمتع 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 ب les couleurs تاع les burkinis. غادي تتشوقي ب les couleurs تاع les burkinis، غادي تتمتعي متعه. صحيح حبابي، وميمتنا toujours ما نسوهاش. تحياتنا الامهات العفيفات، تحياتي الوالدية خالصة للام والاب، تحياتي ليهم خالصه، ونعمه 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 التربيه. رباونا احنا الله يبارك، ماشي واحد ماشي زوج في العائله، بسم الله ما شاء الله، مربينا احسن تربيه. الحاجة صح هي واحد قال لكم عمي ابراهيم سلعه وسومه، واللي ما بغاش يخرج من السوق. الحمد لله، حنا ما نقولوش حنا وحنا حنا، اعوذ بالله من قولة انا، mais les anciens، les clients تاعنا تاع القنبيطه في 20 عام و les clients تاعنا تاع السينيا في 30 عام، هما يشاهدوا علينا باللي المصداقيه، الحمد لله، وباللي كي تجي الحانوت عندك variété، عندك une variété، une grande variété، les modèles، عندك ما تختاري الله يبارك، وباسعار اقل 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 من السوق تاع البدعيات وتاع الخاوه. صحيح حبابي، صحيح حبابنا، رانا نهضروا على سلعتنا، على les modèles تاعنا، ورانا في المستوى العالي العالي في التجارة الله يبارك. بسم الله ما شاء الله، رانا في المستوى العالي، بسم الله ما شاء الله. غادي نمتعوكم اليوم ب les modèles تاع ايا، ب les modèles demi-manche تاع الترك، ب les modèles غازيل، بسم الله ما شاء الله. ونشكر قلت لك جميع الزبائن. طلعونا live فوق ال 300. ما تقلقيش تقوى الله، دوك نعطيكم كاع les prix. Bonnet تاعه سليمه، هذا les couleurs تاعه ما تحكيش كاع. هذا ال bonnet فيه 3 positions، 3 كيما يقول لك 3 positions. عندك كي تلبسيه، دوك نوري لك كاع كي تلبس les bonnets تاعه. فيه bonnet شباب بزاف هذا البوركيني. نيشان مافي وحده قالت لك نعقل على هواري خويا ومصطفى هذا تاني خويا، وقالت لي انت كنت صغير في السينيا. نيشان سينيا، انا راني نقول لك ça fait 25 ولا 30 اللي زوجناهم في السينيا الله يبارك، راهم يجيو يشرو علينا لبناتهم ال trousseau. عندي بوركيني حجاب bien sûr، والصغارات راهم يخدموا معانا. Bon ميماتنا، غادي نبدو بيكم صحاب ال grande taille، غادي نبدو بالبدعيه تاعكم اللي jamais ننسوكم فيهم. غادي نوري لكم واحد الموديل. عطيني هشام هادشي. غادي نبدو لكم بهادي تاع الحاجات ال grande taille، هادي local دير 95,000. C'est bon حبيبي، هادي سلعه محليه local تاعنا. عطيني تو حبه تاع l'importation باش نفهموا المشتري. واه، عطيها لي تو عمي، عطيني غير حبه، غير حبه، غير حبه، نفهموا المشتري la différence بين grande l'importation وال local. المصداقية عند ابراهيم حاضره toujours. هادي local وهادي l'importation. صحيح حبيبي، تشوفي فيها قفالي وكاع، بصح la qualité ماشي كيف كيف، la finition ماشي كيف كيف. هادي تجيب les tailles حتى ل 5 5 XL، وهادي تجي standard. C'est bon. ال ticket الاخرى. هادي تجيب التيكيات وصوالحها والقلاش، وهادي local تاعنا تاع les ateliers تاعنا. هادي دير 95 وهادي دير 130. C'est bon. اللي باغي يدي تاع 130 يجي يدي تاع 130، واللي باغي يدي تاع 95 يجي يدي تاع 95. غادي نبدو لكم بتاع 95. هذا الموديل الاول ولا الاولى. بسم الله ما شاء الله. احبابنا اللي دخلوا لل live يصلوا على الحبيب، صلوا على النبي، صلوا على النبي، باش الله عز وجل يبارك لنا في التجارة تاعنا، يبارك لنا في مالنا، ويبارك لنا في صحتنا. 95,000، 95,000. Toujours كالعاده، بوتيك ابراهيم la variété تلقيها عند اختي، حتى ما تعرفيش روحك تختاري الموديل اللي راكي باغياته. اليوم ناس جات على روبا تاع 100، لقات وحده في la caisse، قالت لي يا خويا دوختني، دوختني ب les modèles، دوختني، دوختني ب les modèles. بسم الله ما شاء الله، 95,000. اعطيني تشو الاخرى نبدو لهم. هذه فيها les couleurs بزاف. هذه grande taille، وهادو oversize، هادو grande taille. بدا لي تشوف هادوك les modèles صاحبي، عطيني تشوف. حبابي راهم يسقسوك على البوركيني، دوك نجيكم للبوركيني، ما تقلقوش، calme. الميماتنا toujours ما ننسوهمش. ربي يحفظ لي ميمتي ان شاء الله، وربي يطول لها في عمرها، كي هي كي الحاجة ان شاء الله. ونشكرهم، نشكرهم اللي التربية اللي رباونا، وعلى حسن الخلق اللي طلعونا بها، وعلى العفاف اللي رباونا به. القناعه، القناعة كما نقولوا حنا، نقولوا القناعه. الحمد لله، القناعة كنز لا يفنى. حبيبي مدام عندك les couleurs اللي فيها تاع l'importation تلبس 6 XL، 6 XL، والكتان ارواح حطيه في الماء يشرب لك 1 سنتيمتر وردية لي. يلا هاك ابراهيم، كنت غير تكذب علينا، ما كان لا مصداقية لا والو. يهضر les couleurs، يهضر حبيبي، اعطيني les couleurs، متعني، متعني ب les couleurs اللي فيها. بسم الله ما شاء الله. انا اليوم باين ندير لكم live غير على البحر بالعفيفات، ما نساهمش حاجه، والله ماني ناسيك، بدعوة الخير تاعك لل moral راه يطلع لي. فيها les couleurs متعه، اللي بغات تشري لامها، اللي بغات تشري لعجوزتها متراجلها، اللي راهي بغات تشري وتصدق. هذه الباج عندك. فيها les couleurs متعه، متعه حبيبي، متعه، متعه، متعه تاع les couleurs، متعه، متعه تاع les couleurs. يا هذه الباج كشابه. اللي تبغي ال clair كاين ميمه، واللي تبغي ال foncé كاين. خويا بوتيك ابراهيم راكم تعرفوه بالمصداقيه. قلت لك تجي تلقي les modèles بسم الله ما شاء الله، la qualité فيها. كنت تعرض ال cintre ماشي شاده. 6 6 XL، تلبس 6 XL. هادو صحاب ال grande taille يجوا لها يجروا. وهذه تاع l'importation راني نفهم فيك دير 130، وكاينه في شركة واحدة اخرى دير 110,000، وكاينه تاع البلاد local دير 95,000. بصح هذه هي ال qualité top، هذه هي ال qualité top، هذه دوها من عندي، هذه هي la qualité top في هذا style، هذه الشركه. مقلقين على البوركيني. ما شاء الله، البوركيني دوك نجي لكم. حاجات ما ننسوهاش. ميمتي انا كي جيت تلبس لي بدعية كيما هذه، ديك المراة الكبيره، وتقول لي يا ولدي ربي يحفظك ولا يبعد عليك ولاد الحرام، وتدعي لي دعوه الخير، انا ننسى كاع روحي، ننسى، ننسى. البيجاما، ايه نبداو بالبيجاما. يا درا البيجاما ميس راهي commenter نيشان هو البيجاما. شحال البيجاما؟ شحال شحال البيجاما؟ شحال؟ وما عندناش حبه وزوج. نوريو لكم la quantité، نوريو لكم ال live تاع الصباح وريت لكم كاع ال quantité. بسم الله ما شاء الله. 45000. اعطيني صاحبي قدم فيها ال pantacourt. شوف شحال من الموديل مدام، شوفي شحال نوري لك من الموديل. انا بوتيك ابراهيم يمتعك ب les modèles. زوج، بسم الله ما شاء الله. ثلاثة، بسم الله ما شاء الله. أربعة، بسم الله ما شاء الله. خمسة، بسم الله ما شاء الله. البونطالون، واحد، بسم الله ما شاء الله. زوج، بسم الله ما شاء الله. ثلاثة، بسم الله ما شاء الله. أربعة، بسم الله ما شاء الله. وفيها les modèles. هي أنا باش ال live ما يجيش طويل نبدو لكم باغيين البوركيني. هم يحكوا لك على البوركيني، قول والله. لا حفظكم احبابي، جميع les commentaires اللي راهم يطلعوا، كي السلبيين كي الايجابيين، اللي ما يعرفناش يجي نهار يولي يعرفنا ويعرف تجارتنا كي دايرة ويتعامل معنا، واللي يعرفنا بارك الله فيك، الحب متبادل الحمد لله يا ربي. انا je suis fier fier، راني فرحان بزاف كي نجي بسم الله ما شاء الله، ملي نحلوا les clients هما عندنا الله يبارك حتى اللي نبلعوا بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. هذا الارزاق تاع الله عز وجل وراه يقسم فيهم. نقطة الى السطر. اعطيني هذه ادم هو يقول لهم نقطة الى السطر. باش نبدو بغازل؟ لا ما نبدوش بغازل، نبدو بتاع الترك. اعطيني تاع الترك صاحبي، تاع الترك demi-manche وال manche longue. وراه وراه. لا حطيتيه تما في الارض، راه في الارض. لا راه في الارض، راه في الارض. ما جبتيه ليش؟ ما جبتهاش. راه في الارض. les modèles تاعها كاع. هذا هي غازل راه هنا. غازل طاح فيها les modèles الله يبارك. les couleurs ما يكملوش تاعها. لا لا ما جبتها لي. راه هنا، هنا في الارض، راه هنا في الارض. حبابي هذا هو ال live، هذا هو المباشر. اللي راه باغي البوركيني و l'affaire يصبر، يصبر معانا، يصبر ويبارطاجي. les robes تاع حجاب كاين. ناروتو ناروتو هذاك ناروتو. à quelle heure fermez؟ نبلعو على 8:30 حتى 9 تاع الليل، ونحلو على 9 تاع الصباح. اعطيني اعطيني معانيك يا ناجم. ما لقيتاش ماكياج والله ماني عارف لقيتوش maquillage. ça va شوية، راني نقرو في les commentaires le temps لي جونا les burkinis. ça va شوية، ça va شوية، ça va شوية. هادي تاع ام عبد القادر واعرة. ça va شوية، ça va شتا بوركيني. اسمع اسمع ولا بالتصاوير بالتصاوير. demi-manche، نبداو ب demi-manche. ال modèle تاع ال demi-manche يدير 240,000. موديل الاول هذا اللي راه ملبس. موديل الثاني، عطيني ال manche longue. ال modèle الثالث. Bon ال manche longue حبابي، عطيني les modèles، عطيني les modèles كاع، راه يجيبي لي les modèles في غردك. ما عندناش زوج تاع les modèles حبابي. انا كي ندير لك ال live ما ندير لك زوج وما ندير لكش ثلاثة، ندير لك les modèles. هذا دعناه الخطرة اللي فاتت 265، وهذه الخطرة درنا له promotion، رانا منقصين على 265، منقصين منها غاية لاباس. اللي باغي تجي وتزين نيتها غادي دير l'affaire في هذا البوركيني. ما غاديش نقدم لكم نقول لكم سومتها، قلت لكم احتراما لمول هاد السلعة صاحبي وخويا ونبغيه في الله، والله لا نعزاه في الله. صاي هاك حبيبي ارواح بحته 265، انا بحته 265 وكملت مع السومه تاع 265. صاي راني داير له قل من 265. ارواحي تشقي عندك ما غادي تربحي في جيبك غير واحد يشقي. وعندك شحال من الموديل حبيبي، ما نوريلكش ثلاثة ما نوريلكش زوج. هذه هي la quantité وهذه هي la variété اللي انا نهضروا عليها عند بوتيك ابراهيم. ما نوريلك زوج تاع les modèles. C'est bon. هذا راني داير له قل من 260 وقل من 265، وما غاديش نقول لكم قل من واش، parce que السعر اللي راني دايرة فيه bizarre، ما غاديش تلقيه بالجملة وما كانش. صحيح حبيبي. نبداو بتاع 190. عطيني ايه نبداو به. Bon هذا demi-manche ما يلبسش grande taille. هذا صحاب 12 اللي باغي تلبس بنتها حاجة مسطوره للبحر، 12 14 راك فاهم، هذوك الصغاريات 16 باغي تسطر روحها في البحر. هذا متعه شباب، سومته حلوة في ال demi-manche شباب بزاف، وسومته حلوة 190,000 قل من 200,000. C'est bon حبيبي. ها زيد عطيني تشو ال manche longue تاع هذا شباب ثاني. عطيني تشو نوري لهم العفسة. فيه العفسة هذه تاع ال croisé، هذه العفسة تاع ال croisé. Bon حبابي هذا ما يلبسش grande taille باش تكونوا في الصورة. وباش تعرفوا واش راكم باغي تشرو. هاك وال bonnet تاعه وليتو صاحبي الروب قد كاع خويا، فيه les couleurs ما تحكيش عليهم كي دايرين. هذا الموديل الاول، الثاني في ايه يدير ثاني 190 الف. المتعك ب les modèles، المتعك قلت لك اللي راه خاصها بوركيني وراهي في اوت بيت تروح تكومبي ولا بيت بحر غير تجي تدي، واللي عندها واحد قديم تجي تجدد، parce que السومه راهي live solde direct. هاك حبيبي، هذا تاع لا لا شي، هذا تاع ال volant، هذا اللي يجي بال volant. عبد الاله، قلت لك وجد لي شي صوالح تاع اللي قلت لك عليهم. 3 و 4، 3 و 4، جوج نيميرويات. صاي، هذا موديل ثالث في هاد la marque، في هاد الشركه، وفي هاد ال prix 190. هذا le troisième modèle، c'est bon. البلاصه عندنا deux magasins. اللي راه يسقسي على البلاصه، عندنا زوج حوانيت، واحد في قنبيطه عند ال marché، le deuxième روح تشوف، و le deuxième في قنبيطه عند ال marché، و le deuxième في شوبو. هذا غازيل فيه l'option تاع الليكات ما تطلعلكش، تبعها تشوف، اروح تشوف كاميرامان، تحزمي الليكات تاعك منا مع البونطالون. راك تشوف كاميرامان، تحزمي الليكات مع le pantalon، la liquette تاعك ما تطلعلكش، c'est bon. فيه les tailles من ال M 2 XL، وكاين واحد اخر فيه غير 3 وال 4 XL، c'est bon. راكم معايا في الصوره. هذا تاني فيه، هذا كاع اللي غادي نوريه لكم في هاد l'option، la liquette ما تطلعش، فيها حزام تزيريها مع السروال مع الكولون تاعك، c'est bon. هذا ال modèle، les couleurs تاعها غادي نهبلكم بيهم، زعما سمحوا لي mais غادي نمتعكم ب les couleurs. ال modèle ال couleur الاول، بسم الله ما شاء الله. هادو كاع عندي التصاوير تاعهم لابسينهم les mannequins، كاع نديرهم لكم في la page. هذا الموديل الثاني. ايه تفكرت، عاود ولي عاود ولي نوري لهم العفسة تاع ال bonnet. bon، وريت لكم باللي الليكات ما طلعش. ال bonnet هذا ال bonnet فيه ثلاث لبسات، فيه تلبسيه كيما هاك وتبلعي هذا وهذا باش ركبتك ما تبانش، يجي حجاب نيشان هاكا، تبلعي كاع الركبة كاع ما توليش تبان، يوليك شغل كي دايرة حجاب ركبتك ما تبانش. فيه اللبسه الزوجة هادي تخليها هاكا وديريه شغل un bonnet هاكا كيما هذيك تاع ال cerceau، هذه العفسة تاع ال cerceau هنا. وفيه troisième position تاع la pointe، ديري هاكا ديري هاكا وتعقديه كيما la pointe، هذيك العفسة تاع la pointe. انا ما نعرفش نديرها اختي، انا هنا خاطيني، انا غير راني نوريكم. صحيح احبابي، هذه هي l'option تاع هذا البوركيني. فيه متعه تاع qualité ما تحكيش عليها كاع. bon، هذه ال couleur الاولى، غادي نعاود نوري لكم les couleurs. ال collant تاعه كاع simple، ال collant تاعه simple هاكا، حزمي ال bonnet باش ما يتودرناش وديري la l'antivol تاعه. هذه ال couleur الثانيه، قلت لك متعه تاع les couleurs. حطوا لهم فيلر، حطوا لهم فيلر. كيما قبيله. فيلر هكا حبابي، فيلر خير ولا ها فيلر خير؟ ها نرفدو خير، فيلر خير ولا مرفود؟ les clients ما يحكموا جنود الخفاء، هما راهم وراء الكاميرا يعرفوا كي راهم يشوفوا. هاك موديل الثاني، قدم عندي صاحبي، قدم هو يعطيني وانت. modèle couleur ثالثه، متعه متعه تاع les couleurs. couleur الرابعه، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. ال couleur هذا qualité top حبابي، top couleur صح. هادو البونيات حزو تودرهم، غير حزموا معايا ديروا لهم parce que يروح لها ال bonnet البوركيني. هاك ال couleur كي هادي تاع bronzage، هادي ال couleur تاع bronzage. ال couleur 6، ال couleur 7. تمتع تمتع ب les couleurs، تمتع تتمتعي ب les couleurs. انا قلت لك المصداقية حاضره عند بوتيك ابراهيم، ما نجيب زوج حبات وكي تجي نقول لك ما كانش. صحيح حبيبي، هاك ال couleur 6، 8. انا وتل راني مفوتين، انا وتلفت لي 9، بسم الله ما شاء الله. 10 يا درا les couleurs، شا قالوا لك هكا خير؟ ها؟ في الارض قال لك. في الارض. شو قلت لك يا كيما يبغوا هما. يا درا كي داير هذا الاسبيرين. 11، شد صاحبي ثاني، هذا فات. ما تخلطش روحك. شتش 12. لا لا، تليفون خاطي، طلعي تليفون باش يبان كاع، طلعي يدك، طلعي يدك، ما فيه لا les strass لا والو. هذا 12 حبيبي، تتمتعي ب les couleurs عند بوتيك ابراهيم، تتمتعي. اللي راه عندها بوركيني وقدام وراهي تلفت لها غير تجي تجري. في اخر الفيديو غادي نقول لكم السعر تاعه. 13. les couleurs قلت لك غادي تتمتعي بيهم. 15. كي داير هذا؟ 16. متعه متعه، هذا متعه. صرا لي مورا، صرا لي مورا. قلت لك غير حطي اشارة في يدك، خاطر غادي تتمتعي بالبوركيني اليوم. البار اخويا، البار. 17 17 موديل، 17 couleur، الله يبارك. 18. سومي غادي تليفون toujours مطلعات، ما تعاوديش باش تقد بيه كاع التصوير. 18. با با كي داير هادي couleur. 19. متعه متعه تاع les couleurs في البوركين. هذا قلت لك qualité top، فيه les options vrai شابين. 20. 21. بسم الله ما شاء الله. كلهم فيه les tailles، فيه من ال M 2 XL. هذا عاود غادي يعاود هذه couleur. وكاين موديل كيفاه يلبس 3 وال 4 XL. هذه تاني couleur سينما تاع الحي. ورا ديك ال noir اللي بالنار، ال noir هذيك راهي تما حبه. عطيها لي، عطيها لي، السعب انا منها بزاف. هذه السعب انا منها، هذه ال couleur غادي نوريك. يا درا هذيك كي دايرة؟ با دينا ما léopard واعر هذاك léopard، على بالك انا برا عجبني هذاك léopard، شباب بزاف. عطيني تشوف هذا ثاني واعر اللي غادي يفوت دروك. هذا ثاني واعر، كاين كاين. يا درا كي داير هذا، يا درا هذا كي داير، يا درا هذا كي داير. هذه ثاني couleur واعر. اي انايا اعوذ بالله من قولتي، انا راني toujours نقول لكم باللي كي ندير لك live نمتعك في ال live ب les modèles، ب les couleurs، ب les prix، بكلشي. c'est bon حبابي، دروك ما عليا غير نقول لكم دمتم في رعاية الله، انتظرونا في live جديد ان شاء الله، وفي سلعه جديدة غدا ان شاء الله، وفي solde جديد. ايه serviette serviette serviette، غادي جبت لكم واحد l'option شابه. les prix قلنا لكم باللي هذاك درنا له اقل من 260، وهذا راه داير له prix top de top de top. هذا راه يدير 350 340 300 440. راني داير لكم ب prix bizarre. ايا قلت لكم باللي 190، هذا قلت لكم 240. حبيبي ارواحي تجري غدوه ان شاء الله، ارواحي تجري غدوه ان شاء الله، ومرحبا بالجميع. هاكش لا لا نقدر normal. هذه كي الطابيات على البحر، بصح فيها qualité serviette. لاكاتش تريحي هكا جميعه في البحر وراكي قاعدة. فرشها لهم، فرشها لهم، واه حطيتها لهم في لاب. هذه كي serviette de plage بصح طابيه، ديريها ماشي غير للبحر، بصح ال qualité تاعها qualité تاع serviette شابه بزاف. دير 180 الف. يا درا هذه شابه بزاف، شابه شابه، لقطة شابه فيها. يا درا هذه couleurs، trois couleurs فيها شابه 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 حبابي. bon دمتم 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 في رعاية الله. يدخل ال live دروك، درنا لك بوركيني ماكياج تاعها، ما لقيناش ماكياج، ماكياج هذا راني داير له 300 وزيد لها شوية صرف. c'est bon، هذا راني داير له 300 وزيد لها شوية صرف. هذا 240، هذا 190، والاخر قل من 260 تاع الترك اللي وريتها لكم بالساعة. صاي محمد قلت لك الماكياج ما صبناش، نصيبوا الماكياج تاعك يحطوه لي في العكس. حد الان ما صابوش الماكياج. c'est bon محمد، الامانة امانه عندنا. كون كي هنا كيما هذا، كيفاه هو يلبس 3 وال 4 XL، فيه هاد l'option تاع الخيمه، تاع ال bonnet تاع هذا اللي يدرق على الرقبه، وفيه هذه تاع باش ال liquette ما تطلع لكش، هذه اللي تنعقد هنا مع الكولون باش ال liquette ما تطلع لكش. فيه les options غير كيما هذا، والشركة غير هذه، وال qualité هذه la haute qualité في الشابه. c'est bon. اي احبابي، دعونا ربي معاكم، دعونا ربي يوفقنا ان شاء الله، دعونا الاولاد الحرام يبعدوا علينا ان شاء الله، وسلام.